مساء الخير خياتي، مساء الخير عميراتي، واش راكم؟ جيسبر تكونوا كامل ملاح وتكونوا كامل بخير يا ربي. اليوم تلاقاو في فيديو جديد وروتين جديد من يومياتي. حبيت نشارك معكم واش ندير في الويكاند. سواء جمعة ولا سبت، دايما يعني الويكاند لا بليبار دو طون يجوز هكذا، سورتو الجمعة. واش ندير البنات؟ الحاجة الأولى اللي نبدا بها هي الشومبرا تاعي. كي تكون شومبرا مخملة يكون راسي مخمل. نبدل دايما الكوفغولي يعني من الداخل ونخرج للبرا، ودايما الطاقة مفتوحة، يعني نخليها قاع لا جورني، ماشي زعما نفتح الصباح ونعاود نغلق. دايما نغلق الحطب ونشرع الزجاج تاعي يقعد دايما مفتوح. كيما قلت لكم البنات، نبدل الفرش من الداخل يعني، ونطلع ماشي كيما تاع كل يوم هذاك. نبدل حتى الكوفرتا. ولتما البنات راني نوريلكم، نحط قدامي سيشواغ ولا بغوص تاع سيشواغ. ما تضحكوش عليا باسكو لو كان ما نحطهمش قدامي نعجز، يا لو كان راهو محطوط غير في القجر بصح نعجز وما نروحش نجبد الشنشوفه تاعي. الوغ لازم البنات الوحده يعني ما قاي تكوني تخدمي في شغلك وكامل، سورتو في الويكاند راكي مقابله هذاك الراجل، دونك لازم يكون كيما حنا نقولوا كلش في بلاصتو. وما نكذبش على خياتي، حتى وماشي ويكاند يعني، حتى في النهارات نورمال دايما الشوشه تاعي نقطعها في الدار وحدي. باسكو علاش الشوشه تساعد بزاف. تشدي شعرك يا لو كان طوماطيشه ولا كوت شوفال ولا، وتطلقي هذيك الشوشه ديالك الله الله وتسقميها. وتسقميها يعني مع لا فورم دو فيزاج تاعك، تخرجي ما شاء الله عليك. يعني دايما الشوشه تساعدك بلا ما تجبدي كامل شعرك، سورتو الا كنتي دوشي كل يوم لا دوشي نهار بنهار ولا يعني. ما كاش حاجة أسهل يعني، هذه كنصيحة برك. يعني مني لخياتي. هنايا البنات راني نديريسي في لاطابل. كان عندي اللوبيا كانت عندي من البارح. سخنتها برك ودرت معاها شلاضة، وحطيت هذوك الحارين هذوك اللي نشروهم من برا. وكي كنت درت تنظيف يعني اسمه الكونجيلاتور ديالي، لقيت بلي كان عندي مرسو كبير تاع اللحم تاع العيد، قعد من العيد وهو يتلاوح لتما. وانا كونجيلاتور تاعي بنات فارغ تقريبا، باسكو انا ماشي من عشاق التجميد. ما نحبش نجمد الحاجه، نجمد غير واش نسحق. زعما عندي دجاجه اللي تجيبها لي تاع هذيك السمانه نجمدها. باغ اكزومبل عندي حميصه. هكذا يعني. الا تزاقت كاع المعدنوس وحشي الشربه نخبيهم في الكونجيلاتور. دونك البنات لقيت هذاك اللحم، قلت ايا بوركوا با نديرو. دونك يعني الجمعه ورانا كاع ملمومين، الزوج تاعي معانا وكامل، باسكو هو ما يفطر ما يتعشى معانا يعني كامل الاسبوع. دايما وحدي انا والوليدات. دونك جي بروفيتي حمرته في الكوشه. درت معاه رز، يعني طيبت الرز واللحم اون ميم طون، يعني ماشي طيبت الرز وحده واللحم وحده. لازم يعني بالجمعة نحب كيما قلت لكم في الويكاند ندير حاجات سريعة، اللي ماشي نقعد معاهم ولا كيما حنا نقولوا يدولي الوقت في الكوزينة، باسكو عندي حاجات واحد اخرين نديرهم، وعندي الوقت اللي لازم نجوزو مع راجلي ومع ولادي. ما نقدرش نجوزو هكا وانا واقفة في هذيك الكوزينة. والعشية البنات الزوج تاعي خرج يعني راح مع صحابه. حب يتلاقى مع صحابه ويخرجوا كامل. الوغ انا جي بروفيتي البنات. هاد الايامات اصلا كاع راني ندور بزاف على التنظيم، راني مركزه بزاف على التنظيم تاع الدار. باسكو علاش عندي فتره هكذا يقولوا واحد شهرين ولا ثلاثه، وانا القجور هملتهم. مخليتهم يعني. شفتو تجينا بيريود هكذا وين تكرهي حاجة تجي في يدك تخبيها في القجر، تخبيها في القجر، تخبيها في القجر. ومن بعد هادوك القجور يا عمري كيفاش يولوا يا حنونة، تحسي كي تفتحي القجر تحسي تحكمك الغمة تحبي تغلقيه. الوغ قلت امل ما تقعدش الحالة هكذا، باسكو علاش قد ما تزيدي الفترة قد ما راح يزيد لك الربوج هذاك والدوزان اللي ما عنده حتى فايدة. شديت البنات لي صاك بوبال وبديت. شوفوا قصحت قلبي. ما كاش زعما نقولوا كيتمان نرمي. عفسه زياده نرمي. الماء نتاع الكوزينه دخلت عليهم كاع هذاك البلاستيك وهذاك الاخر. ومالوغوزمون البنات نحب ندير اشاره، حنا اليوتيوبرز خطرات نولوا نشجعوكم على شغل على كيفاش حنا نقولوا على الاستهلاك الزايد اللي ما عنده حتى معنى. انا وليت نحير البنات يعني. انا ماذا بيا نفيدك، ماشي
ماشي نزيد لك على في حياتك نكلفك وتزيد نزيد لك غير ربوج في حياتك، نقعد انا باسكو راني دايره كولابوراسيون، ولا نخرج انا شريت في المارشي عفسه ولا بعثوا لي حاجه نبدا نقول لك اشري اشري اشري، وحفايس والله ما عندهم حتى فايده، غير البلاستيك غير الربوج غير الراكاي، غير الحاجات اللي ما فيهم حتى فايده. كل حاجه سبحان الله داروا لها استعمال سبحان الله. بكري ما كناش كاع هكذا، عندنا زوج طيصان تاع البلاستيك وزوج معن زوج كيما حنا نقولوا زوج يانات هذوك اللي نغسلوا فيهم ونشلوا فيهم الماعن وتربح. دوكا 77 باسينه، 77 ما على باليش وشنو البايط المنظمات. ماشي نقولوا ما نشروش منظمات، بصح الانسان يشري واش يحتاج، ما يشريش حاجه زياده. باسكو هذيك اليوتيوبرز شرات بايت تاع البلاستيك نظمت بهم، انا تاني نروح نشري؟ لا لا، نشري واش نسحق. الا هذوك البايت لقيت باللي صح نسحقهم نشريهم، ما نسحقهمش ما نشريهمش. كل حاجه لازم نعرف بلاصتها اكزاكت وين راهي رايحه. البنات شوفوا تالمو نظمتهم، فرغوا لي زوج قجور كاريمون من هذاك ايماجينيو هذوك زوج قجور واش راح نقدر نزيد نعمر فيهم. يعني الحمد لله التنظيم هو الصح. والله يا البنات ماشي المكان، تقدر يكون عندك مكان واسع بصح كي تالمو يكون فيه بزاف الربوج يولي مكان ضيق. شوفوا البنات باش راني منظمه بهذوك البايت تاع الماكله، اصلا ماشي علب تاع تنظيم، هما علب اللي نحطوا فيهم الماكله. انا قدامو عندي الوغ درت فيهم الدوزان تاع الزوج تاعي، هادوك الدوزان تما ما نقدرش كاع نتوشيه تاع راجلي، يعني ما يحبش نتوشي له دوزانو، اشاك فوا نتوشي حاجه يقول لي بحرتي لي كدا وكدا، دونك دوزانو ما نتوشيش. البنات كيما قلت لكم يعني باش تنظمي، يا لو كان عندك كرتون، يا لو كان عندك باطه تاع جوي تاع وليدك باغ اكزومبل تقطعيها من الفوق تنظمي بها القجر، يا لو كان باطه تاع ماكياج تقطعيها تنظمي بها القجر. ماشي لازم تروحي تشري تقعدي غير تشري في المنظمات وتخسري في دراهم. غير الى حاجه اللي صح زعما فريمون قجر خلاص ما لقيتي له حتى حل في التنظيم، ولازم تفكري مليح قبل ما تشري المنظم. قيسي كيلي القجر ديالك باش تعرفي شحال تسحقي من المنظم وكامل. هنا البنات راني نوريلكم في الخرده اللي رميتها معا مازالوا صالحين للاستعمال وكامل، بصح ما عندهمش مانيش نسحقهم مانيش نستعملهم. البنات اختارت حاجة تقعد مركونة، نتحدى اي وحدة فيكم عندك حاجات في القجر بالعام بالعامين ما تسحقيهمش. احنا كل ما فتحوا القجر بالك نسحقها كاش نهار، بالك شمانا كاش نهار نديرو بها. والله يا البنات ما يجي حتى نهار ما تستعمليهاش كامل، تقعد غير تزيد عليك في الشغل وتزيد لك تعمر لك وقتك وتضيع لك وقتك وما تخدميش شغلك رابيدمون كيما يلزم. هنا البنات عندي هادو القجور. شوفوا واش شريت هنايا، شريت منظمات كيفاش كيلت القجور تاعي، شفت الطول شفت العرض شفت شحال لازم نشري من المنظم. كي رحت شريت على بالي واش راني رايحه ندير وعلى بالي واش راني مسحقه، ماشي نشري منظم ومن بعد نقول ومن بعد نشوف وين نديرو. بالك والبنات والله العظيم غير تلقاو حياتكم كاع تعمرت بالبلاستيك. شوفوا هادو القجور تاع الكوزينه هبلوني باسكو دوزان تاع الحلوى وهادوك كيما حنا نقولوا الفغبوتاي والمغارف والفراشط، شغل حوايج رقاق ما كاش كيفاش تنظميهم في قجر كبير هكذايا. وانا على بالكم البنات انا المطبخ تاعي يعني مطبخ ماشي مخدوم جاي من فارغ من تحت، دونك انا اللي راني مسيه يعني نسي نقسمه بهذوك القجور تاع البلاستيك، وهذوك القجور تاع البلاستيك جايين واسعين دونك كي ترمي فيهم دوزان لداخل يتخربط. الوغ يعني قستهم كيلت على هاد المنظمات جاوني 4 في هذاك القجر. شوفوا البنات كيفاش نظموا لي القجر ديالي، نظموا لي فريمون هذاك الدوزان تاع الحلوى وهذاك الخرده تاع الكوزينه هذيك. شوفوا كل حاجه راحت في بلاصتها الحمد لله. وليت كي نفتح القجر نلقى الحاجه اللي راني حابتها ويطلع لي المورال كي نشوف القجر تاعي منظم. هذاك الاول حطيت فيه الصفايات اللي نقطع بها البطاطا اللي نرفد بها الفارينه، الوغبوتاي يعني هذوك كيما حنا نقولوا الدوزان هذوك اللي نسحقهم يعني يوميا. والقجر الدوزيام حطيت فيه كاع الطوابع تاع البلاستيك تاع الحلوى تاع الصابلي تاع يعني هذوك اللي نسحقوهم. والطروازيام حطيت فيه هذه اللي نديروا بها الكسره، وهذوك اللي نخدموا بهم لي سوفلي وكامل.
والقجر الرابع البنات واش حطيت فيه؟ حطيت فيه لي زيبيس اللي ما عنديش بلارات ديالهم، يتسمى انا راني البلارات راني حابه ندير اون سيري هكذا، اشاك فوا نخرج نشري بلاره زوج هكذا، وهادوما اللي راح نستعملهم هذاك الحب الفلفل الكحل تاع الحب راح نستعملوه في السميد والفارينه، دونك مازال ما جاش وقته. الوغ حطيتو درت هذاك القجر باش الحاجات اللي يكونوا مفتوحين ولا زايدين ولا نحطهم فيه. ولا هنا البنات هذا القجر ما جاونيش فيه 3 بواط تاع البلاستيك، جاوني فيه غير 2 بواط، مي الحمد لله خلاص تنظم، يعني غير ب 2 بواط تنظم لي. شوفوا هذيك اون بواط حطيت فيها طوابع تاع الحديد، ولا بواط الاخرى حطيت فيها المغارف والفراشط اللي زايدين اللي نسحقهم راهم قدامي في البوطاجي، واللي زياده نحيتهم عليا باش ما يغنشقوليش الحاله يعني، ونقعد دائما نفرز والاخر. ومر لاسياست البنات جيت باش ندير عشايه على بكري، ويعني حبيت ندير مع نتقاسم معكم. سقساوني بزاف البنات على هذه لاسوب تاع العدس الاحمر، كاين بزاف البنات يديروا العدس بصح يديروا العدس الكحل هذاك، مي البنات فريمون هذا العدس الاحمر غني بالحديد، سورتو اللي عنده لانيمي كيما انا كيما وليدي ادم ربي يشفيه لي ان شاء الله. مازال ما عاودتلوش لو بيلون هذاك، لازم نعاودو باش نشوف وين راهي لاحقه لانيمي تاعو، اسكو برا اسكو مازال. راني نكونسونطري له بزاف على هاد العفايس اللي يكونوا ناتورال كيما الكبده تاع الدجاج، كيما العدس الاحمر، يعني الحاجات اللي تكون غنية بالحديد. البنات هنايا نركزت لكم تاني وريت لكم الزنجبيل، باسكو البنات مهم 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 في الشتاء، يحمي ولادكم ملا غريب من السعلة وكامل. زيديه في كاع واش طيبي، درتي لهم دجاج، درتي لهم لوبيا، درتي لهم العدس، درتي لهم سوب، درتي لهم اي حاجة زيدي فيها الزنجبيل اللي هو بالدرجة نقولوا له سكنجبير. سكنجبير مرحي زيديه في كلش، وكي تشريه شميه اسكو حار، شغل كي تشميه تحسي الدمعه هكذا في عينيك، هذاك هو الملح. باسكو علاش؟ الحرور هذاك اللي فيه يسرح صدر البنات ويسرح الشعب الهوائيه، دونك ننصحكم حنوناتي باش تزيدوه. يعني هذيك فائده كنت على بالكم البنات انا قناتي ماشي تاع الطبخ يعني، بصح كي تكون حاجه مفيده ماذا بيا نتقاسمها مع خواتاتي. لا سوب ديالي ندير فيها 2 عواد كبار تاع الكرافس، ندير فيها 2 حفنات تاع العدس الاحمر، 3 ولا 4 حبات تاع زروديه، حبه تاع بصل كبيره، مالفا ندير طوماطيش ما كانتش عندي ما درتش، حبه تاع بطاطا، ونخلطهم كامل مع لي زيبيس. درت سكنجبير، درت كمون، درت راس الحانوت، درت فلفل احمر حلو، فلفل كحل والملح. هذا ما كان اللي درتهم، وقليت مليح باش تجيني لاصوب تاعي تجيني بنينه صح كاع في تقليه تاع هذوك المكونات. وزدت مرقتها بواحد الليتره هكذاك وربع تاع الماء، وغطيت عليها وخليتها طيب. طيب البنات واحد شوفوا نص ساعه 45 دقيقه يولي الزبده، باسكو العدس الاحمر يطيب بالخف على العدس الكحل، والبنات العدس الاحمر كي يطيب ما يشدش لا فورم تاعو معناتها يتحرحر، يتسمى ما تقوليش او خسر لي ولا ما عرفتش نطيبه، ولا هو يولي هكذاك يولي كيما الوسمو. نميكسيه في الاخر، الى عندك فرماج زيديلو، عندك زيت زيتون، انا ما نزيد له والو، نعطيه للدراري غير هكذاك. ولا هنا البنات رافقته مع بوراك. البوراك يعني تاعي سامبل البنات بصح بنين، علاش؟ باسكو نزيد فيه لي زيبيس. آه سورتو بابا ربي يخليه ربي يطول في عمره يحب بزاف البوراك ديالي، ما على باليش وعلاه، بصح يقول لي تجيني فيه حاجه سبيسيال البوراك تاع بنتي. نقول له ربي يخليك لي يا بابا. كيما احنا نقولوا واحد كي يكون يحبك اي حاجه من يدك يشوفها بنينه ولو تكون بسيطه. البنات انا ندير بوراك يعني بطريقتي، ندير البطاطا، ندير فيه دايما البطاطا. البوراك تاعي ما يجيش فيه اللحم وحده، ما نحبش سبحان الله ما نحبش البوراك اللي يجي غير باللحم والبيض وهذاك الاخر، يعني ما يعني هذه اذواق، كل واحد والذوق تاعو، وكل واحد ياكل الحاجه اللي تعجبه. انا البنات نرابي يعني البطاطا نرابيها عليا هكذا نعبزها بالفرشيطه. نقطع الزيتون خضر نقطعه رقيق، المعدنوس نقطعه رقيق، وندير يا طون يا دجاج يا فيوندا شيني نكون نقليها اكيد مع البصل والثوم،
ونحطها ونزيد عليها الفخوماج ونخلطهم بيان البنات. شغل كلي نعجنهم بيدي حتى يولو كيما شغل اون كريم، يجو كي لاموس. فريمون يا البنات هاد لاستيوس تعطي البوراك تاعكم واحد الخفه يجي هايل. ونزيد له لي زيبيس، ندير له الكمون وفلفل الكحل والفلفل العكري، هادو 3 لي زيبيس البنات، وحبه تاع البيض ما تنساوهاش. فريمون يجيكم واحد البوراك ما عندي ما نقولكم. جربوه بهذه الطريقه وان شاء الله يعجبكم. هذه لاسوب ديالي البنات راني سربي فيها كما تشوفوا، خليها ثقيله بالعاني باش يستفادوا منها. وهذا البوراك هاوليك شوفوا البنات كيفاش يجي لداخل. ما تفيقيش بلي بوراك تاع بطاطا، تحسب لك كاع فورماج لداخل، ومي هو بوراك تاع بطاطا. مي كي تزيدي له لي زيبيس يجي هايل. ان شاء الله حنيناتي يكون هذا الروتين جاز خفيف عليكم. حاولت برك نشارككم مقتطفات يعني من اليوم ديالي. في الاخر نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، وربي يخليكم وبقاو على خير. سلام.